بسم الله. نشوفوا عروض LC Waikiki لصيف 2023 بالنسبة للملابس المحجبات، وحتى التشكيلة جديدة لهذا العام ان شاء الله اللي كتناسب هذا الجو هذا اللي كاين الصهد دابا. دخلوا LC Waikiki كما كتشوفوا، هادو مقاطع المحتوى الفيديو، كاين تشكيله مختلفه، الوان زاهيه، وكاين حتى الوان مفتوحة والوان غامقه اللي كتناسب جميع الاذواق، وحتى الاثواب مناسبة لهذا الصيف هذا. كما كتشوفوا كاين تشكيله غنيه، يعني اي وحده محتجبه غادي تلقى الذوق ديالها. كاين اللي كتبغي الالوان فاقعه غادي تلقاهم، كاين اللي كتبغي الوان هادنه حتى هما. نبداو هذا الموديل هذا، التفصيله ديالو جديده، فيه هذوك الحزام في الوسط كيتشد، وفيه تخفيض 269 درهم عوض 399 درهم. الثوب ديالو بارد وفيه هاد les poignées هادو. هاد الموديلات هادو خارجين دابا على شكل قميجات طوال. الموديل الثاني كسوه حتى هي طويله، وكاين تبارك الله الكسيوات طوالين موجودين بزاف، كاين اللي يستعملهم للدار، كاين اللي غيستعملهم للخروج. حتى هي فيها تخفيض، هذا الموديل هذا 329 درهم عوض 399 درهم. واللون البرتقالي ايضا دارج بزاف على الموضة هذا الصيف هذا، باقي حاضر، وهو واللون الازرق كما لاحظتوا كاينين بزاف عندهم كسيوات. هاد الفصاله ديالها حتى هي جد مريحه، واسعين الحمد لله، كنا كنلقاو بزاف حوايج مضيقين، هذا لا واسع، في الثمن ديال 349 درهم. اثمنه في حقها جد مناسبة. هذا الموديل حتى هو فحال الفصاله الاولى، غير هو الزواقه اللي مختلفة، zèbre بداك الحزام كما كتشوفوا تقدروا تخليوه مشدود ولا محلول، وكلهم فيهم تخفيض. les kimonos باقيين دارجين عاوتاني هذا الصيف هذا، اللون الاسود والبني، وثوبهم رطب بزاف وخفيف. الثوب غيكون ضروري داخل فيه القطن، هذا مبرد بالنسبة للصيف. الثمن كما كتشوفوا هو مكتوب على l'étiquette. هاد الكسيوات طوال حتى هما ثوبهم بارد ديال الخيط، فيهم هاد les poignées صغيورين جايين انيقين بزاف بزاف، حلوين بزاف دوك الوريدات اللي فيهم. واخا يبان لكم اللون غامق راه الثوب بارد، 349 درهم. هاد الفصاله عاوتاني باقية في الوان مختلفة اللي شفنا قبيلة، نفس الثمن 329 درهم. وهادو ديال الفرافر، هادي هي الموضة ديال هاد العام عاوتاني، والميزة ديالهم انهم واسعين. شحال هادي كانوا كيكونوا الكسيوات ضيقين، هاد العام واسعين. بالنسبة اللي كيبغيو داكشي simple، هاد الكسيوات هادو فيهم تخفيض 399 درهم، جايين انيقين وواسعين، والثوب ديالهم بارد بزاف. اهم حاجة هي هذه، لان الصيف كيكون سخون الحال بزاف. هادو فيهم لاستيك، الثمن ديالهم 299 درهم، واسعين. هاد الموديل اللي معروف به LC Waikiki، دائما نفس الموديل كيخرجوا فيه غير نفس الثوب نفس الموديل كيبدلوا الالوان. باقي هاد الموديل خارج على الموضة هاد العام، فيه تخفيض 269 درهم، وفيه حتى الوان اخرى غادي نشوفوها ان شاء الله في تتمة الفيديو. هاد العبايات كاينين ثوبهم زوين ما كيخنقش، وفيهم حتى هما تخفيض كما كتشوفوا 349 درهم. ما واضحاش 349، ها هي كانت 500 وزيادة. هاد اللبسه عاوتاني حتى هي، هادو الناس اللي كيبغيو داكشي simple ما فيهش الزواق، 269 درهم، وثوبهم مبرد بالسلسلة. مؤخرا ولاو الملابس ديال تركيا كيجيو بزاف بالسلسلة. هذا الموديل اللي شفنا قبيلة بداك الجياب، فيه الرمادي وفيه الاسود. هذا موديل اخر فيه واحد السينتا فضية، فيه تخفيض حتى هو. هذا الموديل باقي فيه الالوان، فيه كما شفنا الرمادي، وهذا واحد الخضر بارد ما بانش مزيان في la vidéo، وفيه الاسود، وفيه الرمادي غامق والرمادي بارد. 329 درهم عوض 499 درهم. ها هو هنايا بان اللون، بان مزيان، واسعين تبارك الله ومريحين جدا، موديلهم انيق كما كتشوفوا. هادو هما التفاصيل ديالهم. هادي 349 درهم، هذا هو الاسود ديالها. 200 عفوا 249 درهم، ماشي 300، 249 درهم، يعني ثمن جد مناسب. هذا الموديل اللي كان قبيلة في البني، هذا في الزرق، داك الموديل ديال LC Waikiki اللي كيجيو فيه صدايف القدام والبليات، معروف هذا الموديل. هذه التشكيلة جديدة 299 درهم. دابا غادي نشوفوا تشكيله جديدة بلاستيك. هذا الموديل دائما كاين في LC Waikiki، كيكون في كل وقت، غير الالوان اللي كيتبدلوا. في التشكيلة الجديدة ايضا كاين هذا الموديل هذا ديال الصيف، فيه الالوان نباتيه ومهدنه وتوبها بارد بزاف. واخا تشكيله جديدة الثمن جد مناسب، 299 درهم. يعني دابا بهذا الثمن، يعني من بعد يقدروا يديروا تخفيض. كما شفنا باقي البرتقالي باقي خارج، هذه التشكيلة الجديدة في التفاصيل ديالها بدوك الصفات صغار، 499 درهم، المهم نقول 500 درهم. هاد الكسيوات هادو اللي خارجين دابا، كاين اللي كيكون فيهم هاد ال col كما كتشوفوا، وكاين اللي كيكون غير ال col داير. هادي 399 درهم، بلاستيك في الكمام. وكاين دابا الاشكال، اما لاستيك في الكمام اما les poignets، يعني تقريبا نفس الموديلات. هاد الثوب هذا الى عقلين ديال الدونتيل، فيه شوية ديال la broderie، خارج هاد العام. هاد الثوب الى عقلتو عليه كانوا كيلبسوه الناس الكبار، خارج هاد العام في كسيوات التشكيلة الجديده. خارج بزاف الكسيوات غادي نشوفوهم. 329 درهم، جاني ثمن مناسب بهاد التفاصيل اللي فيه والجودة ديال الثوب ما كيصهدش. حتى ديك التفاصيل ديال الدونتيل هما كنلقاوهم هنا في هاد الكسيوه هذه الزرقاء، غزاله مريحه، الثوب ديالها رائع. هادو ما كناش كنزعمو نلبسوهم، هما خارجين دابا فهاد، كانوا يعني الثوب هذا كان كيلبسو بزاف الناس الكبار، دابا خارج في التشكيلة الجديدة وجاي انيق. ها هما التفاصيل من الظهر، وكيبان لكم باللي الثوب مبرد. 299 درهم هذا في التشكيلة الجديده، يعني جاوني الاثمنه جد مناسبة في الحقيقة. ولا كنتو استفدتوا من هذا الفيديو ديروا like باش ان شاء الله الفيديو يوصل للناس اخرين. هاد الكسيوه زرقاء ديال la marine، اللون ديال la marine كما كتشوفوا، فيها هاد الدونتيل، خارج الدونتيل هاد العام في الطرز في الكميمات والدونتيل في التحت، فيها هاد la coupe من هنايا. الثمن ديالها تقريبا 500 درهم، ورائعة واسعة وطويلة. والا استفدتوا ايضا ما تنساوش ديروا un abonnement للقناة. هاد الكسيوه هادي بالطرز، يعني خرجوا دوك التوبات اللي كانوا قدام شحال هادي، عاودوا خرجوا هاد التوبات اللي مطروزين الدونتيل. ها هما التفاصيل ديالهم، الثوب مقطن وبارد، فيهم هاد الطريزات هادو ديال الوريضات، وطويلة وواسعه. اهم حاجة هو الطول والوسوعيه، موفراهم LC وايكيكي هاد العام. شحال هادي كانوا كيكونوا التوابات ولا الالبسة ديال المحجبات اما مضيقين، هذه 550 درهم، اما مضيقين اما الشكل ماشي مزيون. هاد العام لا، كاين الاختيار. هاد الكسيوه هادي 329 درهم، تشكيله جديدة فيها هاد les poignets، هاد التفاصيل، الالوان ديالها مزيونين ومهدنين كما كتشوفوا. l'orange دائما، البرتقالي والازرق باقيين حاضرين، كنلاحظوهم في بزاف ديال الالبسة. هاد الكسيوات هادو، هاد الثوب، هاد الموديل ما كيديموداش، دائما كيقولوا له اسبرو، باقي موجود، كيخرج. هادو من الاثواب اللي ما كيديموداوش. الثمن ديالها 399 درهم. كما شفتوا يعني جميع الاثمنه كاينين، جميع الاشكال، كلشي يقدر ياخذ هاد العام. هاد التفاصيل الصغيرة، 399 درهم هاد الكسيوه هادي. وهادي جاية في حقها شوية سخونه، دي مبطنه فيها doublure، هادي فيها تخفيض في الحقيقة. كسيوه تقدر تكون هكا شي جليسه مسائية، يعني في الصباح غادي تكون الشمس ما تصلحش في الحقيقة. ها هما البرتقالي دائما حاضر عاوتاني، الثوب ديالو هذا ثوب خفيف، 499 درهم. الحقيقة جاتني ما كتستاهلش بزاف داك الثمن لان بسيطة التفاصيل ديالها. هذا الموديل هذا غزال رائع، البرتقالي عاوتاني مرة اخرى دائما حاضر، البرتقالي والازرق موف، والفصالات كيتختلفوا. 249 درهم في التشكيلة الجديده، ثمن جد مناسب. الاخضر، هذا الموديل عندهم في الاخضر، كان خارج في الخريف وباقي دابا خارج حتى في الصيف. الخريف ده هذا العام كان فيه الاخضر والموف، باقي في الصيف هاد، وخارجين الى لاحظتوا هاد الاشكال ديال النباتات والاوراق، 249 درهم. وهاد الشكل هذا كيكون حتى هما عندهم هاد الثوب هذا ديال LC واكيكي، داك اللي فيه الخطيطات موجود حتى هو، يعني ما صورش حقا كلشي لان كاين اشكال كثيرة. هاد الشكل هذا تا هو عجبني بزاف، فيه هاد الشريوطات في العنق كيجيو على شكل وريضه، تقدر ديرهم كرافات، تقدر ديرهم وريضه، كيتسد بحال هكذا، جاية واسعة وبارده وطويلة. هادو هما المميزات انا اللي كيعجبوني في الحوايج، وبزاف المحجبات كيبغيو هاد المميزات يكونوا في الحوايج. 299 درهم جاني ثمن جد مناسب، تشكيله جديدة. وطبعا دابا الصيف نزيدوا القبعات موجودين حتى هما كاينين. هاد الصيف وفروا هادي 149 درهم انيقه، وكاين هاد الشكل هذا صغير عليها مهويه، 129 درهم. وكاين هذا الاسود حتى هو ماجي غزال، ان الواحد خصو يرد البال مع الشمس. نتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا ان شاء الله. الى فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله.